خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم اوزد ماروك. كنشكركم دائما على الدعم ديالكم، المشاهدات ديالكم، البارطاج ديالكم. خوتي اللي راكم جداد في القناه ما تنساوش ديروا ابوني وتبركوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. خوتي المشاهدين ديروا لايك باش تدعموا القناه. راكم عارفين راهم الذباب الالكترونيه راه دايرين طوابير ديال السينيال على القناه. المهم داك اللايك ديالكم كيحمي القناه من هاد الطوابير ديال الذباب الالكترونيه اللي جايه من عند الفراقشيه. الحلقه ديال هذا اليوم قرار محكمه العدل الاوروبيه. بزاف فينا كنا كنستناو هذا القرار ديال محكمه العدل الاوروبيه اللي كانوا مصدعين به جميع الانفصاليين ديال بوليزاريو وكذلك الاعلام الجزائري. ودابا تشوفوا نهار 29 غادي تكون واحد الحاجه صفعه قويه عند المملكه المغربيه وكذا وكذا. المهم حنا كنا عارفين بان البوليزاريو كان دفع دعوة ضد هاد الاتفاقيات اللي كاينين بين المغرب والاتحاد الاوروبي. وهاد الاتفاقيات كاينين جوج. كنشوفوا دابا محكمة العدل الاوروبيه تلغي اتفاقيين مع المغرب بسبب قضية الصحراء. خرج هاد القرار مع 11 توقيت اوروبا، توقيت بروكسل، مع 11 ديال هاد النهار ديال الصباح خرجت هاد القرار هذا. الاتفاقيين شنو هما؟ الصيد البحري والفلاحة. راحنا عارفين بأن المغرب كيصدر الفواكه والخضر لعند أوروبا، وكذلك الصيد البحري. السفن ديال الصيد ديال أوروبا كيجيو يصيدوا في المياه البحرية ديال المملكة المغربية. وهاد الاتفاقيات كتشمل كذلك أقاليم الجنوبية ديال المملكة، وكذلك البحر ديال الأقاليم الجنوبية ديال المملكة المغربية، حيث حنا عارفين كمغاربة المغرب من طنجة حتى القويرة. صافي انتهى الكلام. شنو قالت هاد المحكمة العدل الأوروبية؟ كتقول بأن راه كتلغي هاد الاتفاقيات بجوج، واخا مزيان، ولكن من غادي نقراو هاد القرار ديالها بالضبط كنشوفوا بأن هنايا ما كاينش إلغاء فوري. لو كانت زعما غادي تضعط المغرب وتصفع المغرب كي كيقولوا هما، كتسمى غادي تقول الغاء فوري ابتداء من اليوم، كيف داروها الكابرانات على غلق المجال الجوي على الطائرات المغربيه. الغاء فوري، اغلاق فوري ديال المجال الجوي. لا، هنا اوروبا كتقول إلا قرينا الجملة بالفرنسية: toutefois les effets des dites décisions sont maintenus pendant une certaine période afin de préserver l'action extérieure de l'Union et de la sécurité juridique de ses engagements internationaux. كتسمى هزت هذا القرار، ولكن هو ماشي فوري، كتخلي الوقت اللي عند الاتحاد الاوروبي باش يجبر الحل، باش يثبت هاد ويطبع هاد القرار اللي خرجته هاد محكمة العدل الاوروبيه. وشنو كتجاوب على هادشي؟ علاش لغات هادشي؟ كتقول بان راه زعما ما كاينش هاد الاتفاقيات ما سولوش الشعب الصحراوي زعما باش كيخصو حتى هو زعما يكون عارف هاد الاتفاقيات بان راهم زعما مختصين بالاراضي ديالو على حسب الزراعه، وكذلك على حسب الصيد البحري، على حسب الشواطئ ديال الاقاليم الجنوبيه. دابا واحد الحاجه اللي غادي ننتبهوا ليها في هاد القرار ديال المحكمة العدل الأوروبية، اللي هو ما ذكروش بأن البوليزاريو هو الممثل الوحيد اللي عند الشعب الصحراوي ولا عند صحراوة ولا كما بغيتو تسميوها. المهم حنا عارفين ما كاين شي شعب صحراوي، راه صحراوة راهم مغاربة، كيف دكالة، كيف ريافة، كيف الشلوح، كيف. المهم حنا مغاربة من الشمال الى الجنوب، من الشرق الى الغرب. المهم حنا ما عندناش الفرق، ما كاينش شي شعب صحراوي، حنا ما كنعترفوش بشي شعب صحراوي. كاين ناس مغاربه ساكنين في الاقاليم الجنوبيه. وهنا هذه نقطه اللي غادي يلعب عليها المغرب، حيت دابا شفنا في الانتخابات بان راهم متمسكين بالتمغربيت ديالهم، بان المشاركه في الانتخابات نهار 8 سبتمبر راه كان درس وكانت صفعه، وهذه هي الصفعه القويه عند النظام الجزائري اللي كيهاجم المغرب على الاقتصاد ديالو. شنو هو الهدف ديال النظام؟
كينوض هاد المرتزقه كتدفع دعوات باش يلغيو داك الاتفاقيات اللي كاين بين المغرب واوروبا. ولكن اوروبا واخا دابا محكمه العدل خرجت بهذا القرار، ولكن عطات الوقت لعند اوروبا والمغرب باش يجبروا حل. ودابا هذا القرار خرج فوقاش؟ خرج في السنه الاخيره ديال هذه الاتفاقيات، حيت هو بدا في 14 يوليوز 2018. كتسمى 2018 19 20 21. المهم احنا غادي نكملوا داك 4 سنين ديال الاتفاقيه. كتسمى ما بقى والو باش نوليو نعاودوا اتفاقيات جديده. واش غادي نوليو نديروا معاهم 4 سنين اخرى ولا ما غاديش نوليو نديروا معاهم 4 سنين اخرى؟ المغرب هو ما غاديش يسمح ولو في حبه رمل من التراب ديالو. كتسمى المغرب حنا ما غاديش نديروا بان الفواكه اللي جايين من الاقاليم الجنوبيه بان خصنا نكتبوا فيهم بانهم منتوج الصحراء الغربيه. لا، هادشي لا يمكن. هادشي هما اللي بغاوه، ولكن هادشي لا ما غاديش يكون. المهم غادي يكون مكتوب فيه منتوج مغربي. الماطيشه اللي كتكبر في الداخله في لي باش غادي تكون منتوج مغربي. والمغرب غادي يكون عنده شروط. اوروبا بغيتي ديري اتفاقيات والمغرب راه ماشي من طنجة لعند القويره. ما بغيتيش راه كاين بزاف الدول اللي باغيين هاد الخيرات هادو. الا بغيتي المجاعه عند الشعب ديالك، عند كاع داك الشعوب اللي كاين في الاتحاد الاوروبي، شغلك هذاك. المهم اسبانيا ما غاديش تكفيكم، وانتوما الكليمه ديالكم الطقس ديالكم وداك الشيء ما كيعطيكمش داك القدره باش ديروا الفواكه وتصنعوا الفواكه وتنتجوا الفواكه كيف المملكه المغربيه. حنا راه كاين السوق الافريقي، وكاين كي قال هذاك السوق ديال الميريكان، كاين عاوتاني المملكه المتحده اللي خرجت من الاتحاد الاوروبي، اللي هي عاوتاني محتاجه لعند الانتاج المنتوجات المغربيه. وكذلك القضيه ديال الصيد، رحنا شفنا بان الصين باغيه تجي تصيد، كنشوفوا روسيا، كنشوفوا هادو غير باش حنا نقولوا الدول الكبار. وكاين بزاف ديال الدول اللي باغيين يجيو يصيدوا تما، حيت دابا من المغرب كرا داك الشيء لعند اوروبا ما كتبقاش البلاصه لعند دول اخرين باش كيحتفظ على داك الثروه اللي عندنا تما ديال السمك. واخا دابا اوروبا خصها تفهم، اما غادي تسني مع المغرب ديك الساعتين وتشمل الاقاليم الجنوبيه في الاتفاقيات، وديك الساعتين تصطم على هذا القرار ديال هاد محكمة العدل اللي ماشية ضد الاستقرار الغذائي ديال الشعوب الأوروبية. ولا راه المغرب ما غاديش يجدد معها الاتفاقيات، ولا المغرب عاوتاني كذلك بالتعاون ديال حلفاء كبار اللي غادي نجيبو حنايا السفن ديالنا ديال الصيد، وغادي نمشيو نصيدو الحوت ديالنا ونديروا له الترانسفورماسيون في المغرب، وحنا غادي نصدروا داك المنتوجات ديال الحوت في البواطه، وغادي تكون مكتوبه فيها منتوج مغربي. بغيتي البواطه السردين غتشري بواطه السردين، بغيتي بواطه الماكرو، بغيتي الطون، بغيتي المهم كاع داكشي اللي كتصيد تما غادي نصيفطوه في لي كونسيرف ولا في الكونجلي. نقيو الحوت نساكدوه ويمشي في الكونجلي كيف رحنا كنديروا مع كوريا الجنوبيه. كوريا الجنوبيه دايره معمل في مدينه الداخله كيتصيد داك الارطوبوط داك الشيء هذاك، وكيتسمى الكالامار وداك الشيء هذاك، ينقيوه تما وكيديروه طروفه وكيمشي في الخناشي كونجلي، والكونتنير كيمشي كونجلي لعند كوريا الجنوبيه، وهي كتستهلك كاع داك الشيء هذاك تما، وكتخدم الناس فوق الاراضي الجنوبيه ديال المملكه. حيت كاع داك الناس اللي غادي ينقيو الحوت ويديروا في لي بواط وداك الشيء راه ماشي مشكل. دابا القضيه عند هاد البوليزاريو وهاد الشيء هذا، حنا ما خاسرين والو، المغرب ما خاسرين والو، وهذا القرار هذا ما دا ما جاب. المهم حنا غادي نعاودوا الاتفاقيات مع اوروبا، بغاو يشملوا الاراضي كامله ديال المملكه المغربيه مرحبا، ما بغاوش ايوا سير دبر فين تجبر الحوت وسير دبر فين تجبر الخضره. المهم حنا عندنا اسواق اخرى اللي عندنا لمن غادي نبيعوا هذيك الخضره وهذاك داك الحوت كامل اللي كيتصيد تما. وكاين دول اخرى اللي غادي تجي اللي هي ماشي داخل الدول الاوروبيه اللي غادي تجي تصيد تما. والمضرور في هذه القضيه هذه في النسبه ديال الصيد البحري وهي اسبانيا.
حيت 80% ديال السفن اللي كتجي تصيد في المياه البحريه ديال المملكه المغربيه هو السفن ديال اسبانيا. واش اسبانيا غتسكت على داك الرزق اللي كدي من عند من داك الصيد اللي كتدي من المياه ديال المغرب؟ شحال كاين من نصبه عمل اللي كاينه في اسبانيا اللي كتخدم في هذا المجال هذا الا ما كانش الحوت ديال المغرب. كتسمى غادي تكون البطاله غادي تطلع، الناس غادي يديروا مظاهرات، غادي يقولوا كيفاش حنا ما غادي شي الا بقاو بلا خدمه وبداك الشيء راه مشكل. كتسمى تكون ازمه داخليه لعند دوله اوروبيه في وسط اوروبا، غادي يكون مشكل. اولا اسبانيا هي اللي غادي تكون كتدافع على هذا الملف هذا، حيت هي الاقتصاد ديالها راه مبازي على داك الصيد البحري اللي كاين في المياه ديال المملكه المغربيه. نزيدو اخوتي، كيف قلنا المغرب من طنجة حتى للقويرة المياه البحرية كتشمل كذلك الأقاليم الجنوبية. حنا ما غاديش نفرزوا بين هاد المنطقة هادي ولا هادي، ماشي هادي عندنا الحق نصيفطوها لأوروبا، ولكن هذه كخصنا نشوفوا مع الشعب الصحراوي. وحتى لا بغينا نشوفوا مع الشعب الصحراوي ولا الممثلين ديال الصحراوه، راه دابا عندهم ممثلين ديمقراطيون اللي خرجوا في الانتخابات الجديده. ديك الساعتين الى اوروبا قبلت هاد الانتخابات الديمقراطيه اللي كانوا في 8 سبتمبر، راه عندنا ممثلين صحراوه ولاد البلاد كابرين في الصحراء، تزادوا في الصحراء وهما الممثلين ديال الاقاليم الجنوبيه. ديك الساعتين الا خصهم غير هما يمضيو باش يخليو السفن يجيو ماشي مشكل، راهم مغاربه حتى هما ما غاديش يفرطوا في المغرب ديالهم. ولكن بالنسبه لعند الدبلوماسيه ديال المملكه كتسمى كتكون دبلوماسيه وحده. ديك الساعتين المغرب كيشمل كل شيء، بغيتو كل شيء مرحبا، بغيتو غير النص حنا ما غاديش نديروا معكم اتفاقيات. ونشوفوا ديك الساعتين واش هاد البوليزاريو وهاد الجزائر غتعطيهم ديك الكفاءه، تعطيهم زعما البديل ديال هاد الشيء وتكفيهم في داك في القضيه ديال الحوت وداك الشيء. ما شابينش حتى حوت هاد الناس، هاد الناس ما شابينش حتى العدس. محرك عاد غادي يعطيهم البديل ديال الحوت ولا ديال البطاطا ولا ديال الخضره ولا ديال هاد الشيء، لا يعقل لا يمكن. وكذلك الخضره اللي كاينه اللي كتنتج هنا، حنا كننتجوا مطيشه دابا في الداخله والفريز وبزاف ديال الفواكه. المهم كذلك بغيتو بسم الله، ما بغيتوش حنا غادي نصدروهم لجهه اخرى ونشوفوا هاد دوله الطوابير اللي جيعانه واش غتعطيكم البديل. وديك الساعتين غادي نشوفوا اوروبا شنو غدير، واش غتخلي هاد المحكمات العدل ديالها تصدم على الاستراتيجيه ديالها وعلى الامن الغذائي ديال الشعوب الاوروبيه، ولا غادي يشوفوا بان المصلحه الاولى وهو الامن الغذائي اللي ضمنوا لهم المغرب بالفواكه والخضر ديالو والسمك ديالو، ولا غادي يبقاو متبعين البوليزاريو. شكرا اخوتي على هذه المتابعه ديالكم، نتمنى الحلقه تكون عجبتكم، ما تنساوش البارطاج والله يحفظكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.